اتعودنا نروح للدكتور الحقيقه، دكتور انف واذن او اي طبيب اخر، واتعودنا ان احنا نروح والدكتور يشخصنا ويدينا العلاج ونمشي. لكن النهارده الحقيقه احنا عايزين نغير بعض المفاهيم الخاطئه دي ونقول الجديد النهارده ان ليك حق على الطبيب. حق المريض على الطبيب ده مهم جدا، لازم كل المرضى يعرفوه. حقك على الطبيب ان هو يستقبلك بابتسامه، حقك على الطبيب ان هو لازم يكشف عليك بعنايه، حقك على الطبيب ان هو لازم يشرح لك المرض بتاعك، وانت كمان حقك ان انت تساله انا عندي ايه، شخصتني ايه. ما ينفعش مريض يخرج من عنده دكتور وما يعرفش تشخيصه ايه. ما فيش حاجه اسمها خد علاج وامشي، ما فيش حاجه خد علاج تعالى لي بعد اسبوع ولا خد علاج تعالى لي بعد شهر. في حاجه اسمها انت لازم تعرف تشخيص الطبيب بتاعك ايه، عشان كتير جدا بسالهم انت اتشخصت ايه، يقول لي ما اعرفش. انت عملت عمليه ايه من سنه، يقول لي ما اعرفش. طب انت طب انت روح دكتور تعمل، قال لي ما اعرفش. هو كشف عليا واداني علاج ومشيت وقال لي تعالى بعد اسبوع ولا بعد شهر. عشان كده من حقك على الطبيب ان هو حتى لو هيعمل لك عمليه لازم تساله العمليه دي يا دكتور نتائجها ايه، هتعمل لي ايه في العمليه. طبعا احنا ما بنتكلمش على التكنيكاليتي بتاعت العمليه، اشرح لي تفاصيل الطبيه، لا، لكن هتشيل اللوز. طب هتشيل اللوز اللحميه مثلا، هتشيلها لي بالكوبليشن ولا هتشيلها لي بالجراحه العاديه ولا هتشيلها لي مثلا بريديو فريكونسي. اسئله نقدر نقول عليها عامه، لكن هي دي من حقك ان انت تسال الطبيب وتستفسر منه. طب نتيجه العمليه اللي انا هعملها عمليه شخير، نتيجه العمليه 100%، طيب 90% هتحسن، شكل التحسن شكله عامل ازاي، انا عليا ايه بعد العمليه ان انا اعمله. عشان كده بنقول ان احنا بنغير بعض المفاهيم الخاطئه عندنا كلنا، وبنحاول نوصل ان يبقى فيه احسن مردود واحسن نتائج سواء في كشف او في عمليات. الحقيقه انا عايز اختم كلامي النهارده وبقول خدوا بالكم ان المفاهيم الخاطئه دي احنا عايزين نغيرها. المفاهيم الخاطئه دي حاجه الحقيقه لازم النهارده الدنيا بتتغير، الدنيا كلها بتتغير. فاذا ما كناش هنغير حياتنا ونغير من سلوكياتنا ونغير من مفاهيمنا الخاطئه ونعمل بالكلام الطبي الصحيح والمفاهيم الطبيه الصحيحه اللي موجوده في كل دول العالم وموجوده على النت وموجوده على كل حته. النهارده نصيحتي ليكم من فضلكم، ويا رب اكون كل اللي احنا قلناه يعني زي ما بيقولوا بيدي دفعه، بيدي بوشنج للامهات والاباء وللاطفال، ان احنا النهارده نمنع ونقلل وننتهي من العادات الخاطئه. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.